لو ما سميت، وانا ادري لو تكلمت في هذا المنام لاصبح ترند طيب حفاظا على الاسم اللي انت ذكرته. طبعا زوجتي عندها رؤية أها. رأت قبل تقريبا أسبوع قبل أمس رأت إنها كانت برا. واخر كلام متى؟ لا قبل أمس أوكي. رأت إنها برا في الشارع وكان في مطر ونمل ينزل، نمل عرفت النمل من السماء. من السماء، اي نعم. ايه ايه. ف ما شاء الله تبارك الله المطر يعني مطر خير ونعمة والقطرة كبيرة. فرأت فنانة أحد المشهورات اللي هي شمس، كانت تقول لها اخلط الموية والنمل وادهني يدك فيها. انتهى. شوف ابو عبد العزيز، لو ما سميت وانا ادري لو تكلمت في هذا المنام لاصبح ترند، فلذلك انا بتحفظ عليه ولا اتكلم عليه ابدا حفاظا على الاسم اللي انت ذكرته. ابو عبد العزيز، انت تعرف من مشاهير التواصل الاجتماعي وتعرف ان مقاطعنا في البرنامج الاسود اكسبلور، فلذلك لو تكلمنا الجميع عارف وش ما يخص هذا المنام. فانت اذا طلعت بالفنانه ما علشان المعبر ياخذ راحته، لان الانسان يحرص على مهما كان ربما كل شخص اسرار في المنامات تظهر بعض الاشياء، فلذلك ما ينبغي لنا لو ظهر الا نخبر بالحقيقه، خصوصا اذا ما كان الشخص نفسه في حفظ الرحمن يا ابو عبد العزيز. فانا اعتذر من طيب هو بشارة خير ولا هذا؟ اقول ربع كلمه في حفظ الرحمن. فهم. يا هلا فيك سامحونا يا جماعه، لا تتكلموا عن الشيء. تبغون نبدع، تبغون نحتسي، لا تضري. انا ادري اني لو فنانه شمس لو عبرت بالموضوع ذا يصير اكسب الاول. وانا اقول ياس، انا اللي قلت الكلمه تراني قده، واظهر اللي ما احد علم عنه. ما نبغى يعني خصوصيات، كل انسان له خصوصيات، احيانا تظهر في بعض المنامات الشخص، فلذلك ما نذكر حفاظا عليه على خصوصياته واموره، فما نذكر. هو لو جاني في البث امر اخر، فلذلك لا تذكر عشان احنا ناخذ راحتنا في التفسير. الله يحييك. عندي رؤية اللي هي رأيت الوالدة في الحي اللي عندنا على برحة كذا، وقدامها شارع، وكانت وراها 3 من الإبل، ويمكن حول 5 خرفان 6 خرفان، ومع عبايتها ولابسة عبايتها. من الراعي؟ أنا. واللي معها عبايتها منها؟ هي لابسة عبايتها ومع عصاها ووراها أمي والدتي أنا. نعم. وانا قاعد اصورها وانا قاعد قدامها اصورها بالجوال واضحك. كم عمرك؟ 26. كم عدد عيال امك؟ 4. منين جاء؟ وعدد بناتها كم؟ 2. كيف في نقص هنا؟ في اخوي من امي، عندي اخ من امي. ايوه في 5. 5 ايوه، بس انا حسبتك حسبتك. طيب لا نرجع عند ال3 ذولا، وش في ناقص كمان؟ 3 وش 3؟ وش اللي 3؟ خواتك بس 2. الله ايه والله شوف انا اخوك الابل 3 أو 4 يعني ما لان المنام شوي يعني لها فتره، يمكن من شهر 12. شوف وهي وانت تضحك وانا اصورها في الجوال في السناب او في التيك توك، والله ناسي وقاعد اضحك عبايتها انت عند امك. الله ايه. طبعا انت اللي شفته في المنام هي امك عيالها وبناتها، اسال الله عز وجل ان يحفظكم ويصلحكم لها. امين. لكن يشوفك يعني ممكن انك راعي دعابه، راعي نكته، راعي ضحك مع عسرك، يعني الله ايوه واحيانا تزعل امك، انتبه بس. ابشر يا شيخ. انتبه نعمك. الله يحفظك في حفظ الرحمن. الله اعلم. حلمت يا شيخ انه كان عندنا بيت في مدينة خميس مشيط. ايوه. وبس إن قدنا تقريبا حوالي 4 سنوات من بعناه. ايوه. حلمت ابوي طبعا توفى في مرض. اي نعم.
حلمت أبويا في تعبه وكأنه أخويا جايبه من المستشفى، فحلمت إنه دخلوا الحوش وجالس على كراسي هو وأمي وأخواتي وأخوي، كأنه ساق اليمين. تعرف هذه البراويز حقت لما يسحبون الدم يحطونه في براويز ملونة بنفسجي وأحمر أها. حلمت إنها مرصوصة في ساقه تقريبا 6 حبات. حلمت إني أنا وواحدة من أخواتي ننظف اللي تحت الدرج ويطلع منه بساس وفيران، وانتهت الرؤيا. بس اعطيني اللي الوالد ماذا فعل؟ الوالد كأنه جالس على كرسي في الحوش مع أخويا وأمي وأخواتي. ايوه. ساقوا اليمين شفت لما يسحبون الدم يحطونه في برواز يكون أيوة. أغطيتها بنفسجي وأحمر ايوه. كأنها نفس هذه البراويز حقت الدم مرصوصة على ساقه. يعني كأنها لاصقة على ساقه، يعني ما أدري كيف أشرح لسنه. لا الوالد مات مرض؟ إيه كان عنده ورم في الكبد. إيه في المنام يظهر أن وفاته في السرطان، نسأل الله عز وجل أن يغفر له وأن يتجاوز عنه ويكفر سيئاته يا رب. يا رب. لكن المنام التنظيف اللي حصل في الأخير اللي أنت طلعت الفيران وهذا أنا أقول هذا أذى بإذن الله، سواء كان من الإنس أو من الجن، بإذن الله يحفظكم الله منه. طلع من بيتكم؟ إيه بيتنا تقريبا بعناه قدرنا تقريبا 5 سنوات. يعود الأمر إلى أسرتك، أسأل الله عز وجل يحفظكم من كل مكروه سواء كان من الإنس والجن، يحفظكم الله في حفظ الرحمن. مشرفين شوفوا لي أبرار وين، وقفوا القصات كلها، شوفوا لي أبرار وين. حلمت إنه بحماي وعمتي وحماتي. ترى الناس ما يعرفون حماي، العالم العربي كله معي السنة. إيش معنى حماي؟ أخو زوجك ولا لا؟ أخو زوجي إيه. إيه لأن معك ناس ما يعرفون كلمة حماي. ها؟ طيب. فكانوا في مقلط كذا في بيتهم كانوا يتكلموا، وجت عمتي المطبخ عندي وقالت لي بقص شعرك بالسكين عشان كلمة ولدي تطيح يعني قص شعرك. فقلت لها إذا قص شعري بيحل المشكلة أوكي قصي. فقصت شعري وجت زوجته عندي وقالت لي الموضوع. بعدين قلت أنا ليتها عمتي ما قصته أجل لأنها أخربت علي شعري، وانتهت الرؤيا. أنت كم عمرك؟ 28. متزوجة ولا عزبة؟ أي متزوجة. بينك وبين بعض النساء خلاف؟ في أحد مختلف أنت وياه؟ لا والله. شوفوا لي أبرار يا مشرفين، طلعوا لي واحدة اسمها أبرار، اليوزر حقها اسمها أبرار، طلعوا. مشرفين أنا ماني شايف من كثر العدد، ماني قادر أشوف. ها يا بنتي يا نورة، هلا. ما بينك وبين المرأة اللي قصت شعرك أي خلاف؟ لا ما في خلاف. ما يدل على إصابتك بعين من امرأة والعلم عند الله، في حفظ الرحمن. اوكي شكرا يا شيخ. يا هلا فيك، حياك الله يا نور.